استقبلنا الصيف، وعلى طلبكم انه ردتوا ممارسة اسويها على البحر او بالاماكن العامة، بالحدائق او بالغابات، فراح نسوي فيديو جديد انه نكون بالغابة او بالبحر او على البحر، يعني على الساحل، ويكون مقطع حلو ايضا يعجبكم وتستمتعون. انه حلو الممارسة على البحر. أنا أحب هاي السوالف كلش، أحب هاي المغامرات، عشق عشق، أستمتع بيهن. انتو هم تستمتعون. ايه، يعني هو تدرون انتو بأنواع، هو مو بس يعني الممارسة الشرباية، يعني خلاص انزعوا وحطوا وسوي، لا، الجنس بأنواع، على البحر، بالقاعة البليارد، وين يم ورا كرة السلة، لعبة كرة السلة. شايف الواعيب من يتعبون ويريدون يرتاحون ويكونون مشتهين وكذا، هذا مو عيب، بالعكس، هذا الشيء ثقافة، ثقافة جنس. أو بعد كرة القدم الواعيب يكونون شاربين السيفور أو المنشطات، أو الصبح قبل ما يروحون للدوام، أكثر الشباب قبل ما يروحون للدوام يكونون يعني القوة عندهم كلش قوية، مو مثل بعد الدوام. فهم نقدر بالصباح، يعني على 7 الصبح، نسوي هم أفلام حلوة، وراح تستمتعون عن قريب. كل الشغلات جديدة دام، يعني عندنا شغلات كلش راح تكون number one على الصيف. تمام، وشكرا لكم وشكرا لمتابعتكم الجميلة. I love you، bye.